الخدمة في ال banque centrale هي خدمة ممتعة وخدمه تعلمك ياسر وتقدم بيك ياسر. من بعد اختيارات شخصية و différence de rythme. عجبتني لباقه رجل الدوله، هذه حلوة برشا. عايشك. حلوة برشا، ممتازه. هذا يعطيك فكرة للشخصية كيفاش. بارك الله فيك. اما بالحق ال banque centrale هي مدرسه تعلمت فيها ياسر وقدمت فيها ياسر، و la graine نتاع l'entrepreneuriat scientifique تزرعت غادي، على خاطر في فترة ما قدمت برشا sur le plan scientifique. كنت نعمل نمذجه الاقتصاديه، la modélisation، et la modélisation c'est des sciences et les sciences c'est une logique. واذا تخلط انت تعمل نمذجه نتاع le comportement de l'humain، تنجم moyennant une souplesse d'esprit تعمل نمذجه نتاع ال comportement des micro-organismes ولا اي حاجة اخرى. ceci étant، حتى في الشركة نتاعي مش انا اللي نعمل النمذجه هذيا، فما ناس des scientifiques. كنتوا تشوفوا دكتورة شيماء بالحاج عمر، عندي ألفة بوسيلمي، امير بن حاج حسين، تبارك الله عليهم، واللي هما كما قلت انت قبيلة c'est les neurones اللي خموا، انا من نعمل كان التنسيق ما بيناتهم. خبرتي في ال banque centrale عاونتني ياسر، على خاطر تعطي une vision macro، تنجم تشوف رؤية هكا شاملة شويه. تكويني في ال finance عطاني de la vision، et الخبرة الاجتماعية notamment في ال société civile وفي الجمعيات اعطتني le courage d'aller vers la concrétisation d'idées، حتى كان من الاول ما عندكش les moyens. les moyens ينجموا يتلموا، ينجموا يجيو، c'est des moyens humains، c'est des moyens financiers. المهم تكون فكرة bien cadrée، تخدم عليها، تحضرها un projet، تخدم étape par étape، tu démontres وتكبر. وراهو مهدي مش اول. نسمة رجعت لك على fréquence جديدة، 11657 verticale، 27500. باش تصب ال fréquence على récepteur سامسات، تدخل على menu installation configuration antenne، في ال satellite تختار نيلسات، تمشي لل transpondeur، وفي ال liste اللي تخرج لك تلوج على fréquence 11657 وتنزل على OK، وبعد تمشي ل commencer la recherche، تقعد تبدل بال flèche حتى تلقى transpondeur، واخر حاجة تنزل مرتين على OK. نسمة رجعت لك بالجديد، نسمة جديدة والعشرة والمحبة هي هي. نسمة رجعت لك على fréquence جديدة، 11657 verticale، 27500. باش تصب ال fréquence على récepteur ستارسات، تدخل على menu installation satellite، تختار نيلسات وتحط OK، تنزل على الفلسة الخضراء ajout وتكتب ال fréquence 11657، polarisation verticale 27500، FEC auto، وتمشي ل TP recherche وتحط OK. نسمة رجعت لك بالجديد، نسمة جديدة والعشرة والمحبة هي هي.